معقول نفوز بالقطار؟ أنا اليوم معكم من منطقة أكسو اللي فيها صرح كتير مهم اللي هو إكسبو أنطاليا، إكسبو 2016. في كتير عالم بتعرف إكسبو أنطاليا، في عالم ما بتعرف. مين ما بيعرف الإكسبو دولياً؟ 2015 كان بميلانو، هلا 2020 رح يكون بدبي، بس كانت أنطاليا هي استضافته وربحت فيه سنة 2016. وخلال 4 شهور زاروا أكثر من 4.7 مليون زائر. تعرفوا قديش مساحة الإكسبو؟ تخيل معي قديش؟ 112 هكتار، يعني قالوا لي قد 300 ملعب فوتبول مساحته. تخيل معي، معناتها قديش في اتراكشنز، معناتها قديش في فاسيلتيز. طبعا حتى ندور بهالمكان هذا ما فينا ندور على رجلينا، بدنا سيارة أو بدنا بايسكل أو كذا. وهلا رح يكون معنا سيارة تاخذنا على الأماكن والأتراكشنز اللي موجودة بالإكسبو. خلينا نروح، يلا يلا بسرعة. هلا رح نطلع على التور بإكسبو اللي هو أعلى نقطة بمدينة أنطاليا، مبنى يعني تقريبا ارتفاعه 114 متر. التور هذا فيك تشوف فيه أنطاليا، يعني إذا ما بدك تروح على جوجل فيك تجي على البرج هذا وتشوف، بتلاقي عندك بتشوف فيها كونيالتي، بتشوف فيها كوندو ولارا، وتشوف البحر، بتشوف كمان بلاس عندك بلك. بالاضافه بتشوف الماب كامله للاكسبو، بتشوف الاتراكشنز كلها من هون. عاده هون بيستخدموها، بيعملوا عليها بارتيز، بيعملوا عليها حفلات مثلا كذا. حلو انه تطلع لهون وتشوف انطاليا من فوق. وهذا بورجيك شيء انه عن جد انطاليا مشهوره بالزراعه. اذا بتشوف حوالينا كلها مساحات خضراء او جرين هاوسز موجودين. فكتير ليش كان الكونسبت من الاكسبو انه يكون عم يحكي عن الزراعه؟ لانه لتركيا ولانطاليا بالذات لها تاريخ كتير مهم بهذا المجال. بعد ما شفنا التور خليني اخذكم على مكان ثاني هلا، يلا. هلا وصلنا للمكان الثاني اللي عم نزوره باكسبو 2016 انطاليا، يلي هو اوتمان جاردن، الحديقه العثمانيه. اول شغله وقت نفوت على الحديقه العثمانيه بنشوف السبيل هذا اللي بنشوف فيه هي بسموها شجره الحياه. هي تقليد عندهم معروف، بلس انه بدنا نشوف واحد هون واحد بالجهه المقابله. بالاضافه الى بنشوف هيك رموز عثمانيه موجوده هون. الشيء الثاني رح يكون قصه كثير حلوه عن العمودين الموجودين هون. واحد اسمه باميه وواحد اسمه ملفوف او لهنا، تمام؟ ليش سموهم بالاسماء؟ خلال الحقبه العثمانيه، خلال فتره من فترات خسروا انقره بمعركه كان قائدها يلدرم بن يزيد. لكن محمد الاول قرر يخلق فريقين ويدربهم، فريق من منطقه اسمها اماسيا وفريق من منطقه اسمها مزرفون.
ماسيا مشهوره بالباميه، فسمى اسمها فريق الباميه، والمزرفون عطى اسم لهنا اللي هو الملفوف. فهالتيم هدول دربهم، وعلى زمان محمد الفاتح قدروا هالتيمين يتحدوا مع بعض ويقدروا ياخذوا اسطنبول. تخيل معي قديش حلوه القصه هي، غريبه بس هالرموز هدول قديش افاهم قصه كثير كبيره وكثير مهمه. احنا بنستخدم يا ساعات ديجيتال يا ساعات الموبايل. هون بنرجع شوي القفا كثير ونشوف هون الساعه الشمسيه. هلا قديش الساعه؟ والله صحيح عليك. هلا الساعه عندي 1:15. طلع ليك الساعه هون قديش؟ 1:15. طلع لك ليك هي 1 من هون 1 2 3 4 1:15. والربع وين؟ لك الربع هون رايح بين هدول، يعني بين الوحده والتنتين. ضروري اعطيك تفاصيل كمان اكثر من هيك. هون رايحين على الثواني. شو هاي؟ هون بنشوف انه انت انسان فضولي بتسال كثير. كانت تستخدم طبعا مو بس بالحضاره العثمانيه او بالكذا، كانت تستخدم يعني حتى بحضاره بابل بالعراق. كانت اول ما استخدموا هذا الشيء. هذا هيك كاتبين هون. تعال شوف. وهون بنشوف كمان هي الساحه، هي الشادروان. اول ما عمروها هي نفسها كوبي عن، اذا رايحين على آيا صوفيا هي كوبي عنها. اخذوا آيا صوفيا العثمانيين فضافوا عليها عده قصص. بنشوفها هي شجره، هي بالعاده بيحطوها بالاعراس من زمان على زمان. يعني عم نحكي من زمان كثير، مثل تقليد انه بيحطوا عليها سامبلز، بيعلقوا عليها كل حدا بيعلق عليها امنيه او كذا، وبعدين بياخذوها هالشجره هي اللي نسووها وبيفتلوا فيها بمكان بالقريه او بالمكان اللي عم يسووا فيه العرس. لحد الان تستخدم هي ما شاء الله على كل شيء بيشوفوه بيقولوا ما شاء الله. هلا رح نجي على المكان الثاني. هلا المكان اذا انت حابب تخلي اولادك يفوتوا ويشوفوا يكونوا كل واحد بمهنه معينه مثلا، فيك تجيبهم لهون. فيهم يساووا اكثر من 20 اكتيفيتي موجوده فيهم هون. في يكون مثلا طباخ، في يكون كوفير، في يكون بيشتغل ببنك او حتى بيشتغل باطفائيه. ففي عندك هون شغلات كثير. طبعا بفوت على كل غرفه بنشوف لباس الشيف، المنيو. بيجوا لهون اولاد بيقضوا وقتهم، بيحاولوا يلعبوا شغلات يمكن هن صغار لسه عليها، بس بيحبوا يكونوا هن بيحب يكون واحد يكون شيف، واحد بيحب يكون زبون. فكمان فيك اذا حابب، اكيد بنتك او ابنك ما بعرف حابين يكونوا كوفير، فبتجي كمان نفس الشيء. في كل شيء مستلزمات موجوده هون. حابب تكون كلينيك، حابب تكون دكتور، يعني مدينة مصغرة بس للأطفال. مدينة مصغرة فيها بتلاقي مطعم، في تلاقي كوفور، في تلاقي فيها عيادة ومستلزمات الدكاترة نفسها، سماعة. كمان بتلاقي هون بنك، بتلاقي كمان لبس البنكجي. حابب تكون سكيورتي، حابب تكون قفل كمبيوتر، وفي سبايك ذهب. تعال شوف كم سبيكة هدول بيطلعوا؟ ما شاء الله. فعلم ابنك على يعني ظريفة. بيجي الولد هون بشوف شغلات يعني من حجمه بتخليه هيك يعني انترستنج للولاد، بينبسطوا فيها. كمان حتى بيكون في يكون بيشتغل بالاطفائية مثلا، فكمان نفس لبس الاطفائيه بتلاقيه هون. طبعا بيكون مع الاولاد شخص مسؤول من هون، بياخذهم على كل مكان وبيساعدهم بالاكتيفيتي
يلي موجوده. تور تقريبا ساعتين ونص. الدخوليه لهون على الشخص 39 ليره. باضافه لالعاب موجوده هون، العاب للصغار يعني. بعد ما شفنا هالمكان خلينا نروح على مكان ثاني يلا. هلا وصلنا لبارت كثير مهم باكسبو انطاليا، اللي هو هلا مثل هاللوحه اللي قدامي تماما، اللي هي لراعي غنم، اللي بنشوف قفاه انه في ارض مزروعه وقدامه هم شوف صخور. ليش؟ لانه هو لاخر يوم بعمره كان عم يزرع، وهي شيء كثير بتشبه حديث للرسول صلى الله عليه وسلم بيقول: فإن قامت الساعة وفي يدكم فسيلة فإن لا يقوم حتى يغرسها فليغرسها. وهي صورة كثير بتعبر عن الحديث النبوي الشريف. بس بنشوف الأشكال اللي مساوينها بالنباتات. ما هو المعرض كان كله معنى بالزراعة والنباتات والورود، فكان كل الكونسبت عم يحكي قديش الواحد لازم يكون الاهتمام بالارض وبالزراعه. طبعا هي الحديقه بشكل عام بتنشط اكثر بفصل الصيف، نحن جايين بوقت دوام، بوقت يعني ما في حدا. عاده بالشتاء بيكون المدارس والجامعات بيكون لهم زيارات دوريه على اكسبو حتى يتعرفوا عليه، لكن بالصيف بتنشط بشكل اكبر من هيك بكثير. جينا على مكان ثاني اللي هو الجرين هاوس. كنا عم نشوف نباتات على شكل حيوانات، هلا جينا على مكان ثاني اللي هو جرين هاوس، اللي اخذين نباتات من حول العالم وحاطينهم ضمن بيئه فيها مثل زي ما شايفين التيوبز هدول او البوارد الموجودين هن عم يعطوا هيتنج للمكان هذا. طبعا في انواع اشجار كثير، في بنانا، في فلامينغو، في شجره غريبه كثير اسمها باسنجر جايبينها من مدغشقر خصوصي، تاخذ بالاسبوع 500 لتر مي. بمدغشقر قال بيقصوا الاطراف تبعها وبتحمموا فيهم كل سنه مره حتى قال تنغسل ذنوبهم. ففي شغلات انترستنج يعني وحلوه وغريبه بهالحديقه هي. بتعرفوا انتم الجرين هاوس هو هلا اغلب البلدان او حتى بالزراعه صار يعتمد بشكل كثير مهم عالميا، صحي، لانه عم يوفروا فيه بيئه كانه عن جد بالارض تبعه. ليك كل ورقه قديش قدها؟ يعني بتتغطى فيها 500 لتر مي بالاسبوع تاخذ، تخيل معي. وسموها باسنجر، يعني كل حدا مثلا في اذا انت ما في مي ومحتاج مي كانوا يقطعوا جزء تبعها ويشربوا المي اللي جواتها. هي شجره اطول شجره. لا والله في وحده كان عندها بالسقف انه وحده. هي هاي تصميم الجرين هاوس انه من كل كورنر بتفوت فيه الشمس من عند الشروق لعند الغروب. معلم هون شعراتي ما عم يطيروا لانه نحن بالجرين هاوس، منطقه مسكره برا. كنت انا وشعراتي رح نطير عادي. مثلا معك شي شغله بدي اقطع فيها شغله هون؟ ليه؟ اطلع هاي اطلع ما كملت. اعطيني شغله عشان اتحممك واغسلك من ذنوب. إذا فتت من هذا الباب وصلت لعندي قال بيوقف عمرك عند اللي أنت هلا عليه وبضلك شباب طول حياتك. هيك المقولة الكورية الجنوبية ولا الشمالية الاثنين نفس بعض، كانوا هن كوريا واحدة بعدين صاروا قسمين. نحن هلا بمنطقة الحدائق كاونتريز جاردن، يعني كل حديقة بتحكي عن بلد. هلا نحن بالحديقة الكورية وقدامنا هلا اذا انت حابب تحقق امنيتك فهي اف اي. كيف اف اي يعني؟ هون
على اول شيء بتتمنى امنيه. شو بدي اتمنى؟ سووا لنا لايك على الفيديو. بتمنى تعملوا لنا سبسكرايب وشير ولايك وكومنت. فهذا جرس بانه بيحقق الامنيات. الديزاين كثير حلو. خرافات طبعا لانه ما بس اكيد مو خرافي حدا يعمل لي سبسكرايب سعد، ولا حدا يعمل لي لايك، ولا حدا يعمل لي تعليق، يعني ما بصير، يعني هي مو خرافه. اما الخرافه تقول مثلا اختفي يا سعد، سعد ما اختفى لساته قاعد هون. فهي هي العبره. فكل مكان بيحكي عن قصه، وبتقول كمان الاساطير انه اذا اي حدا بفوت من الباب الكبير بيوصل لهون، يعني هو باب الملك، بيوقف عمره عند انه بصير عمر طويل، بالاضافه انه بضل شباب طول حياته على حسب العمر اللي هو فات منه من الباب.